الكلام الفارغ، رغم انه عارفين الوضع بتاع الناس دي كيف. اذا عقدتهم الشمال، ليه هم هسه قاعدين في الشمالية وقاعدين ماكلين شاربين؟ اللي هم هسه الليلة الناس دي مستقلين يا شيخنا. تعال شوف الذهب. الزعيم. تعال شوف الذهب، شوف الشركات اللي مسكهم. الزعيم. شوف الشركات هسه حاليا مسكهم. انا يا شيخنا جاي اتكلم مع ابن النيلين، ما دار لي زول يجي يعمل لي فهم الصراطي. ما عندك اي موضوع والله، ما عندك حاجة. كده خليه. يا اخي، انا سالتك سؤال يا اخي، انا سالتك سؤال. انت الليلة عندنا اهل الفاشر، اهل الفاشر ده ما من غرب السودان، الليلة قاعدين في الدبة في الشماليه. وين الحقد؟ وين البتاع؟ انت الليلة عندك المشتركة قاعدين في وسط السودان، وين العنصرية؟ ما شفنا العنصريه. وين العنصرية؟ قاعد تتكلم عنها انت وهم ضد الشمال. انت بتقول عنصريه، عنصرية ليش؟ ناس جيت قلت زول شكله كده ولا لونه كده ولا قبيلته. يا شيخنا، يا الحبيب، يا الحبيب، يا الحبيب، انت أنت دار تفصل لك سودانيين، الدولة السودانية حقهم. انت السودان ده حقك براك؟ ده سؤال. اسمع كلامي، انت هسه شمالي صح؟ داير الانفصال. انا شمالي ما داير الانفصال، داير اعيش مع الناس دي. رايك شنو؟ ما خلاص، انا قلت رايي، ثاني بتحكموا كالصناديق بعدين الشغل ده شوف. طيب يا زعيم، يا زعيم، يا زعيم، يا زعيم، يا زعيم، انت ذاته يمكن ما تكون ما الموضوع ده سوداني هسه. تم ما جاب الخبر. الموضوع ده تم اصلا. الموضوع ما جاب الخبر يعني. اي صح، اي صح. انا هسه الليلة لو سالتك سؤال، هسه الليلة انا لو سالتك سؤال، السودان ده فيه كم اقليم؟ خمسة. قال لك خمسة، انزل تحت. قال لك الشغل ده تم طبعا. نزل. تقدر تفصل غرب السودان، والسودان فيه خمسة اقاليم. انزل انزل انزل، تعال انت طير، انت تعال. فوق ثمانية أقاليم، فوق ثمانية السودان أقاليم. فيه خمسة اقاليم. فوق خمسة اقاليم. ثمانية انزل انزل. أقاليم. لا، خمسة أقاليم. فوق انت تعال. ثمانية تعال. أقاليم. تعال تعال يا ثمانية اقاليم، انت تعال، انت تعال. أتكلم ده عن اسالك الجنجويد. سؤال، انتوا ليه ده جنجويدي طبعا، ده اسالك سؤال. أسأل. انت جنجويدي ولا زول؟ أنا جنجويدي. ايوه صح، طبعا ما زول، انا عارف، انا عارف. آه. طبعا ما زول. جنجويدي. زول، ما شادي. ما زول والله. يا جنجويدي، انت ما شادي. والله أنا ما شادي نفسك. أسمع. مالك يا زول؟ قال لك كيف تسوي؟ قال لك والله جنجويدي. لو ما زال بليناكم وحنبلكم لحد ما نفصلكم. طيب شنو انت فطرت؟ طيب انا داير اسالك سؤال، انا داير اسالك سؤال هسه. عنصري. جنجويدي، أول انت انا داير حاجة أنا اسالك أقول سؤال. لك حاجة. انتوا أول يا حاجة حبيبنا أول يا حاجة حبيبنا، يا حبيبنا، دقيقة دقيقه، اسكت اسكت دقيقه. انت هسه انا داير اسالك سؤال، انت مالك عردت من الخرطوم؟ انت ما الخرطوم دي كانت في يدك، عردت مالك؟ عردت ولا ما عردت؟ انت الليلة ليه عردت من ود مدني؟ ود مدني ما كانت في يدك. يا عبدو كده، يا علي علي علي. أنت خليك اديني معه من ثانية القديم. بس آه عبدو. أنت خليك من القديم، يعني إحنا في الجديد هسه خليك من القديم وانا جديد، اسمع كلامي. انت كشمالي كده والزغاوة حقينك الجوك هناك ديل، خلوكم قاعدين، احنا ذاتي تنفصلوا. اسمع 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 كلامي، اسمع اسمع، اسمعني كده، اسمعني ولا عادي. داير انكم ذات، احنا بنحكم مناطقنا. اسمع اسمع كده، اسمعني. كردفان ودارفور. انت جاهزية، انت جاهزية. انتوا ناس بتاكلوا حق الناس، انتوا بتحلبوا في الدولة السودانية دي. اسمع، انت جاهزية. الشعب السوداني اكلتوا حق الهامش، اكلتوا اي حاجة. والله قسما بالله لو السماء والارض دي انطبقت ما بنقبلكم احنا. اسمع كلامي، اسمع كلامي، انت حتى لو جه جاهزية. سلام يعني ذاته، اسف في كلامك. حتى لو جه سلام ذاته حنبلكم، اقسم لك مواطنين نبلكم، نركب فيكم صباح ومساء. بتقدر؟ لا بتقدر. شمالي والله ما في زول بيقبلك. والله يا جاهل. نركبك صباح يا ومساء. حبيبنا، يا حبيبنا، انا ما عارف، انا ما عارف، انا ما عارف، اسمع، انا ما اسمع، عارف. شمالي دقيقة عوض، دقيقة عوض، دقيقة يا سياب، يا عبدو، يا عبدو، انا ما عارفك دار تصل معي لشنو، انا عارفك دار تصل معي لشنو. دايرني اقول لك اوه قبلية، انت ما ناس، انا فاهم، عين عين، انا ما فاهم انت دار توصل لشنو، دار تقول اسمع، قبلية دي ما حقتي، ما تخلي لي شوية. اصبر، هو ما قاعد يقول انا ما فاهم، انت ما فاهم عوض، اللعبة بقت كيف. فاهم انا لغته دي، فاهمه ولغته دي الناس اصلا دي بعد. الناس دي من قبل قاعد يقول لي يا شمالين، يا شمالين، يا شمالين، دايرنا ننتفض ونقول له يا رزق ويا غراب وهو ما عارف ويا واحد اثنين ثلاثة وبتاع. انت شخص فرد من قبيلة ولا تمثل هذه القبيلة. الليلة عندنا الرزيقات منهم محمد حمدان ده، قالوا يعني ما يجينا قلنا الرزيقات لانه فيهم عمنا موسى هلال، موسى هلال عنده مساند القوات المسلحة السودانية، ولا انا غلطان؟ بس انت تعرف انه نحن عندنا عقلية هنا، انتوا ما عندكم عقلية، انتوا دم، انتوا غنم، انتوا ماشيين يا ساي. علي علي علي، الناس زي ما مساكين، بيجي ناس حميدتي زي بيجيبون يستخدمون زي طل الماجور، بيقولوا له ده قتل ابوك وده عمل لك كده وعمل لك كده، بيجي يقول لك كلام خلاص. حتقول لي موسى هلال، حتقول لي ابراهيم جابر، حتقول لي القوني اصيل. انت يا جنجويد يا جاهل، انت يا ابو رياض أتكلم أنا. تتكلم يا اسمع. خلف. ما تكتب عبودي. ال mute. يا عبدو. الناس ديل عبدو. كلهم، اسمع، الناس ديل كلهم هناك، نحن ما عندنا معاهم دخلي. ولا هسه انا جيتك بقبيله ولا عندي دخل بقبيله. انت حسي ما لكن قلت الشمال ذات. ما انت قلت ما شماليين، انا قلت لك، انت قلت قلت شماليين. لك ايوه صح. انا اللي قاعد قدامك ده كمواطن. يا ود اقسم الضيف، بالله لو يا جه سلام يا ود ذات الضيف، الشماليين ده اللي اسمع بيركبوا. كلامي، اسمع كلامي، والله اسمع يا كلامي. شمالي بيركبوا، عارف؟ انت وين قاعد؟ انت قاعدين، انت قاعدين. كده اعمل لهم mute المتخلف، اعمل لهم mute. قاعد في بيتكم. اسمعني يا يا اخي في ود الضيف. بيتنا الله العينة ده اللي قاعدين جوهم بس يغسلوا الصحانه، لكن ما يا بيقدروا. اخي امشي، انت قاعد في مصر بتغسل لاخواتك في لباساتهم. اسكت. يا كده اعمل لهم متخلف. انا يا عوض، يا عوض، يا عوض، ما ياخذوك بالهاشميه يا عوض، ما ياخذوك بالهاشميه وياخذوك يا اخي بالمستنقع متخلف يا اخي، الزول ده متخلف يا علي يا اخي. يا اخي، يا عوض، يا عوض، ما ياخذك يا ما بالهاشميه. ما هو ده طبعا داير يتهرب من الاسئلة وداير يتهرب. يا جماعة حرفاكم قصة، والله حرفاكم واحد ورا الثاني. لكن يا عبدو اسمع كلامي، انا عندي لك سؤال بسيط وجميل جدا. تفضل تفضل اسال. انا ذاته عندي له سؤال. السؤال هو يا علي. كالتالي، السؤال هو كالتالي يا اسمك منو يا عبدو، انتوا قضيتكم شنو الليلة كدعامه؟ انا ما بقول لك كدعامه، انا كمواطن من الهامش ان الدولة السودانية دي ظلمتني منذ 56. انا في مناطقي ما في طيب انت خدمات. الليلة اولاد حميدتي، انت الليلة اولاد حميدتي ما لابسين ساعة قيمتها 130 الف دولار، ديل ما القضية حقتهم ديل ليه ما أولاد الهامش. تهمشوا؟ حميدتي ده ما ليه ما جابت الدولة. تهمشوا؟ ليه ما حميدتي ده تقول عنهم جبتها أنا. هوامش؟ حميدتي ده جابت الدولة. النقطة دي. حميدتي.